مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من العباد مقتدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القومين والثقلين محمد سيد القومين والثقلين والفريقين من علم ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.